السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوفوا أخبار الكرة المغربية، وبداية من نادي الوداد الرياضي للبارح. الصحف العالمية كل شيء كيهضر غير على انتقال ديال كريستيانو رونالدو لنادي الوداد الرياضي، وبداية من صحيفة الماركة هي اللي نوضت هاد العافية هادي، واللي قالت بالحرف أن كريستيانو رونالدو جاء عرض من نادي الوداد الرياضي لتدعيم مشاركة الفريق المغربي في مونديال الأندية. وفي خبر اخر اللي خرج من راديو مارس اللي كيقول بالحرف ان الوداد فاوض راموس لكن المطالب كانت خياليه، واللي كيف ما خرج في المقال ان كشف جمال السطيفي محلل برنامج المريخ الرياضي ان نادي الوداد الرياضي سبق ان دخل في مفاوضات مع المدافع الاسباني سيرجيو راموس من اجل ضمه الى صفوف الفريق. راموس اشترط الحصول على 5 ملايين دولار وطائره خاصه. في الأخير ما تنسوش الاشتراك في القناة ومتابعة الصفحة لكي يصلكم جديد الكرة المغربية والعالمية، وشكرا.